بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لحسن حظنا أن هنالك بعض البدائل الطبيعية الممتازة مثل عصير البطاطا الذي يتوفر في كل مطبخ ويعتبر فعال عندما يتعلق الأمر بعلاجات التجميل الطبيعية الخاصة بشعرنا وبشرتنا، حيث يستخدم عصير البطاطا على الشعر، فهو يعزز نموه ويقضي على تساقط الشعر في غضون أيام قليلة فقط. سيتكون لديك أو سيكون لديك شعر أقوى وأكثر صحة، وذلك لأن عصير البطاطا هو وسيلة رائعة لتوفير المواد الغذائية الضرورية مثل الفيتامينات B و A و C، ووجود نقص في أي هذه المكونات يتسبب في إضعاف بصيلات شعرنا، بالإضافة إلى جعله جافا ويتساقط بسهولة أكبر. وهو يوفر المعادن الهامة مثل الكالسيوم والمغنيز والزنك والحديد، والتي تلعب دورا هاما لصحتنا اليومية، صحة الشعر والبشرة والجسم بصفة عامة. واستخدامنا المنتظم لهذا العصير سيعطيك شعر أقوى ويعزز نموه ويمنع تساقطه. نحتاج في هذه الوصفة إلى حبة بطاطس متوسطة الحجم مثل هذه، حبة بطاطس ابشريها ناعم بهذا الشكل بواسطة المبشرة، أو إذا كانت عندك عصارة الجزر على طول تعصر في عصارة الجزر. إذا كانت غير متوفرة ابشريها بهذا الشكل ناعم، تبشر بهذا الشكل. ولمنع سوداد العصير البطاطا ضيفي ملعقة شاي صغيرة فقط من عصير الليمون، يحافظ لك على عصير البطاطا بهذا الشكل، يمنع اسوداده. بعدها نقوم بتصفية العصير، نصفي العصير بهذا الشكل. هذا هو العصير، ونقوم بتوزيعه على فروة الرأس بلطف على كافة الشعر. تدلك فروة الرأس بعصير البطاطا، ثم غطي رأسك بالقبعة الخاصة بك. يترك هذا القناع على الشعر لمدة 30 دقيقة فقط، ثم قومي بشطفه بالماء الدافئ. استخدمي هذا العلاج إذا كان عندك تساقط شديد جدا وفراغات في شعرك وشعرك خفيف. استخدمي هذا العلاج بشكل يومي واشطفيه فقط بالماء، لا حاجة لاستخدام الشامبو. لا تخافي، البطاطس ليس بها رائحة. استمري على هذا العلاج يوميا. بعد مرور الأسبوع استخدمي هذا العلاج 3 مرات في الأسبوع، ثم مرة واحدة في الأسبوع، ورايحة تلاحظي نتيجة رائعة. يعزز نمو الشعر، يمنع تساقطه، يكافح الشيب المبكر، وكذلك يساعد على تطويل شعرك وتكثيفه وإعطائه اللمعة الرائعة. إن شاء الله تكون الوصفة عجبتكم، وهي سهلة ومتوفرة في كل بيت. لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الأصدقاء لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة، وذلك لدعمي على إعطاء كل ما هو جديد ومفيد. أترككم في رعاية الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.